قبل ما نبداو ما تنساوش تدعمونا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم الجديد. المغربي نعم سيدي، ملي كتهضر معاه وتحدث انت وياه كيقول لك شوف كون هاني سرك في بير. ايوا يا سيدي لا مشى تا زغبك الله ودابستي انت وياه، هو كيديماري الموتور ديال البير ويجبد ال tuyau ويبدا يسقي. فاش كنبغيو نركبو البوطه كنشعلو فيها البريكه باش نعم سيدي الا تفرقعات علينا وقتلاتنا كنعرفوها راه خاصها غير الجلدة، وإلا ما تفرقعات ما والو كنعرفوها صافي راها مزيانه. الحياة في المغرب نعم سيدي كتحتاج غير واحد شوية ديال الصبر حتى يسهل عليك ربي وتموت. هذا واحد السيد مراتو مسكينه مريضه، اداها للطبيب شافها وهو يقول ليه نعم سيدي راه مراتك خاصها تبقى تاكل ال dessert بالقشور ديالو باش تبرا. العفريت ديال الراجل قال ليه هذا وكان السي الطبيب ما طلبتي غير الموجود. منين رجعوا للدار مشى شرا ليها سطل ديال الهندية وجابوا ليها، قال لها هاكي راه الطبيب قال لك خصك تاكليه بقشورو. هادي واحد المرأة دازت من قدام واحد الراجل والكلب ديالو وقالت ليه وهي كتضحك ايه هل تعلمه الخيانة أم يعلمك الوفاء؟ شاف فيها الراجل نعم سيدي وطوال فيها الشوفة وهو يجاوبها قال لها تسكتي ولا غنحرشو على امك يعلمك 400 متر حواجز. هذا واحد الدري تحرش بواحد الدجاجة عن طريق اللمس بيدو، شافو واحد الراجل وناض ليه ما خلالوش بالسبان والمعيار، قال ليه واش ما كتحشمش؟ هاد الشي راه حشومه وعيب وعار اللي كدير لهاد المخلوقه مسكينه. وهي ناضت الدجاجة وشافت في ديك الراجل وهي كاعيه وطالع عليها الدم وقالت ليه واش قوقك؟ زعما بغات تقول ليه واش سوقك. الفرمليه نعم سيدي في المصحة الخاصة كتعامل معك كأنك جاي تخطبها، وفي السبيطار ديال الدولة كتعامل معك كأنك مطلقها ومخليها بلا نفقة. هذا واحد الرجل كان في السوق كيدور وبغى النفحة وما عندوش باش ينفح، وهو كيدور في السوق ما به ما عليه، بان ليه واحد السيد جالس بوحدو وعنده واحد النيف كبير، قال صافي هذا اللي غادي يكون عنده النفحة. مشى لعندو وقصدو نيشان وقال ليه الله يحفظك شي تنفيحة معاك. جاوبو الاخر ما كنفحش اخويا، وهو يشوف فيه معصب وطالع عليه الدم، قال له ايوا مني ما كتنفحش مالك على هاد المناخر قدام قداش. هذا واحد الفار هارب لشي قط، ايوا يا سيدي هو يجري والقط يجري موراه، هو يبان ليه واحد الغار ومشى دخل ليه. منين دخل يا سيدي لقى راسو وسط اجتماع ديال القطوط، شاف فيهم مسكين وعرف راسو قفرها، وهو يتهز في السما وقال لهم والتخاطيف. هادو يا سيدي واحد الجوج ديال الدراري. كانوا كيقراو في ال lycée، وهما يشوفوا واحد البنت زوينة غادية مع واحد البنت كيعرفوها نفنافه. مشاو عند ديك النفنافه، عيطوا ليها وقالوا لها: نسولوكي، ديك البنت اللي كنتي غادية معاها قبيلة شنو سميتها؟ جاوبتهم النفنافه: سميتها صائمة. الدراري ما فهموا شيء، ناضوا كيتغنوا بعضياتهم، واحد كيقول له راه قالت لنا سؤيمه، الاخر كيقول ليه لا قالت لنا لؤيمه. بقاو كيتغنوا، هذيك النفنافه طلع ليها الدم وهي تقول لهم: النا قلت لكم سميتها صائمة صائمه. ويلي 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 ويلي، مسكينه هضروها بزز عليها. واحد المرأة، نعم سيدي، جات لعندي وبدات كتعاود ليا، قالت لي: يا راجلي قال لي بقاي تلبسي لي في الدار الخلخال الحبيبه. قلت ليها يا انا ايه، وباش جاوبتيه انتي؟ ردات عليا العفريته الاخرى: اي هي هي، باش جاوبتو؟ راه هذاك راه عفريت باغي زعما باش بقى يسمعني منين نكون جاية وي déconnecter التليفون. ولكن هيهات ثم هيهات، مع من هو؟ هذا واحد السكيري فين ما كيجي لدارو مراتو مسكينه كتلقالو بالسطل باش زعما يرد فيه، حاشاكم. المهم مسكينه كل ليلة محنة معاه في ديك الحاله. واحد الليلة نسات يا سيدي وما تلقاتلوش بالسطل، ومنين دخل للدار وهو يتزير وبغى يرد، وهي تجي كتجري وشداتو وخرجاتو للبالكو، وهو يرد على واحد الراجل كان غادي مسكين في الشارع. داك الراجل على راسو وبدا كيسب ويعاير ما خلالهمش، وهو ديك الراجل مسخوط جاي كاو للدار، قال لمراتو: والمرأة. قالت ليه مسكينة هي: نعم يا الراجل. رد عليها هو: والمسخوطة شكون هذا اللي في السطل؟ هذا واحد الدري صغير قال الام ديالو: امتى يا ماما نقدر نبدا نخرج من غير ما ناخذ الاذن ديالك؟ ردات عليه هي: سير يا وليدي سير، سير خرج بعدا غا التمارين ديالك وباباك ومازال ما وصلش لهاد المرحلة.